السلام عليكم أصدقائي، مثل ما وعدتكم إن شاء الله وقلت لكم راح أنزل لكم البرنامج الجديد، إن شاء الله كملته ونزلته. البرنامج طبعا مثل ما شرحت لكم عليه بأن هو راح يكون كله عربي، أفلام كرتون، يعني أفلام، مسلسلات، مسرحيات، وإن شاء الله قاعد أشتغل بيه، أنا قاعد أضيف لكم بيه، بس أهم شي تنزلون ال repository مالتي حتى شكو تحديث رأسا يطلع عندكم من جديد. طبعا أنا هسه راح أنزله عن طريق ال wizard اللي أنا بيه، وبعدين جزء أشرح لكم شلون راح أنزله عن البقية، إذا عندكم wizard يختلف عن اللي موجود عندي. ف نجي على ال system. طبعا مثل ما تعرفون أي شي نريد نضيفه، أي link، عن طريق ال file manager. عن ال file manager نروح add source، نضغط على add source، نضيف ال link اللي هو راح يكون هذا مثل ما تشوفونه repo.jafartv.com. بعد ما ضفتوه تقول له okay، راح تضيف له اسم حتى انت تعرفه، مثلا سميه repo free جعفر TV مثلا، تقول له done. انا already ضايفه ما راح اضيفه. okay، بعد ما ضفناه نرجع back، نروح نفس ال system، نروح على ال add-ons، install from zip file، راح ندور ال repo نزلناه repo free جعفر مثل ما على الاسم اللي سويناه، نضغط عليه راح نشوف ال repository اللي هو اول واحد. ال Iraqi list لا تنزلها لان هي موجودة already، راح تكون بال repository. نضغط على ال repository، add-on، طلعت عندي هنا add-on updated، بس عندك راح تطلع add-on install. بعد ما صار عندك install رأسا ترجع install from repository، راح نرجع نضيفها install from repository، نضغط okay، نروح على جعفر TV free repository، راح ندور شوف وين يطلع عندك هذا اللي هو جعفر free repository، من يطلع عندك راح تضغط عليه. نجي نضغط هنا video add-ons، انا هنا لاني اثنيناتهم ضايفين، خلنا امسحهن وارجع اضيفهم من جديد. okay، طبعا المشتركين اللي وياي ما يحتاجون يضيفون the Iraqi free list، انا already ضايفها وما يحتاجوها، ولا تقدرون تنزلون اللي هي هذه شكو ماكو. نضغط install add-on enabled، راح تطلع عندك. اذا تردون تنزلون the free Iraqi install download enabled. okay، هسه اثنيناتن نزلن عندنا. نرجع نروح على شوف انت ايش عندك فيديو اللي جوا add-ons، انا بال wizard مالتي my add-ons، نضغط عليها، راح ندور على شكو ماكو، طلعت لنا هذه هي شكو ماكو. okay، مثل ما تشوفون هي بيها كرتون، ما شرحت لكم عنها بالبداية، ان شاء الله مثل ما قلت لكم راح اضيف بيها بعد هواي شغلات، واي شي انتم تحبون طبعا تقولوا لي انزله لكم. هذه مختصة كلها يعني جامعة انا شغلة اليوتيوب كلهن هنا القنوات مالت اليوتيوب، فاي قناة تحبون بين اضيفها لكم. تشوفون بيها افلام، مسلسلات، اي شي تحبونه، بس قولولي، اعطوني اسم ال channel، ان شاء الله انا راح اضيفها لكم. تشوفون هنا مثل مسلسلات، okay. اريد اقول لكم على شي، مثل هسه هاي المسلسلات هنا تطلع الفيديوهات، شكو فيديو جديد يعني منزله صاحب القناة راح يطلع هنا بالبداية، بس اذا نضغط نروح على playlist راح تطلع لك مثل برنامج هاشتاج مسلسل نفوس مهشمة، ميسون وليلى، مثل تضغط عليه وحدة، اذا تضغط عليه راح تشوف الحلقات مالتها كلها موجودة هنا مثل ما تشوفون. نضغط على وحدة نشغلها. فمثل ما قلت لكم هنا أنا أفضل هذه الطريقة أحسن لكم على ال playlist، أو هنا تشوفون شكو شي جديد مثل فيديو بس مو بالتسلسل. نفس الشي هنا ويا الأفلام، أفلام اختيار مدرس، تشوفون هاي الأفلام، إذا تضغطون playlist راح تشوف مقاطع فيلم Hello America، فيلم اللعب مع الكبار، هاي playlist هم مسويها مقاطع ذني، أو أفلام أحمد حلمي، أفلام محمد سعد، فريد شوقي، أفلام محمد سعد، تك تك، مثل ذني الموجودات. Okay، إذا خلينا نشوف والله إذا نقدر عن طريق أغير ال skin، نسوي على ال complex. Okay، ال complex هنا مثل نفس الشي، نجي system، نروح file manager، مثل file manager رأسا نقول add source، راح تضيفه اللي هو مثل ما قلنا هذا راويتكم ببداية الفيديو شلون تضيفونه. ترجع system، ترجع إلى add-ons، install from zip file، دور على الاسم اللي كتبناه ريبو جعفر، نختار repository، نضغط عليه okay. بعد ما ضغطنا عليه راح يطلع لنا لي فوق او لي جوا مثل repository was installed، نصعد لي فوق install from repository again، ندور على جعفر TV free video add-ons، ونختار البرنامج اللي احنا نريده. بعد ما كملنا نزلناه، نجي video add-ons، هتطلع لك هذا الشكو ماكو او اللي انت شنو اللي منزلها عندك هنا. ان شاء الله عجبكم الفيديو، وان شاء الله راح اضيف مثل ما قلت لكم، راح اضيف جدد، وانتم اي قناة تردون تحبون اضيفها ان شاء الله، بس كتبوا اسم ال channel موجودة مالتها على اليوتيوب، ان شاء الله اضيفها. واطلب منكم ان تشكرون الاخ هشام لان هو اللي ساعدني بالكود بهذا البرنامج، طبعا كل البرامج اللي نشتغلها هو هم قاعد يضغط علينا، يريدنا نسوي برامج عربية كثيرة، وإن شاء الله راح نشتغل بيها، وبمساعدة الأخ هشام راح إن شاء الله نسوي لكم برامج كثيرة عربية. لا تنسون الاشتراك قناتنا على اليوتيوب جعفر TV، قناة الأخ هشام، حتى شكو شي جديد يصير عندكم بيه معلوم. والسلام عليكم ورحمة الله.